كثيرا ما نظهر عكس ما نخفي، وكثيرا ما نتجاهل كي تمضي بنا الحياة دون تعثر. قد أبتسم من خيبة أمل، وقد أضحك من وجع دفين. قد أبدو هادئا وأنا أشعر بأن العالم كله متكئ على قلبي. قد أنطق بالصمت وأنا أكثر الناس ضجيجا من الداخل. أنا منهك، منهك من كوني قوي ومن التخطي كأن شيئا لم يكن. أنا منهك لأن الناس اعتادت رؤيتي أمضي، ونسيت أني أحتاج يدا تحملني من حين لآخر. يظنون أن صدري متين وأن ظهري جدارا لا يهد ولا يلين. من أخبرهم بهذا؟ من قال أن روحي لا يعكر صفوها وأن قلبي لا يكسر كجرة طين؟ الله يعلم بأني لم أخلق بقلب من حجر، يعلم بأن بقائي على هذا الثبات لم يكن سهلا كما يتخيلون. ربما لم أطلب يدا تمسح دموع الفزع، ولم أوقظ أحدا ليعانقني كي أهدى. ربما اعتقدت أني قادر على شق طريقي دون الاستناد على كتف أحدهم، لكني والله لست كذلك دائما. لست بصاحب قوي يتحمل كل شيء، ولكني صاحب صمت خفي قادر على كتم كل شيء. ولأني أبتسم كثيرا لن يشعر بي أحد، لطالما تظاهرت بأن كل شيء على ما يرام، فلا أحد يعرفني جيدا ليكتشف من عيني أني أكذب، وأن الأمور ربما كانت سيئة، سيئة جدا. أنا لن أتصل على صديق في الثالثة فجرا لأقول له أنني أختنق. لن أنشر أحاسيسي المرة أمام أحد، فلا أحتمل فكرة أن أجعل أحدا قلقا بسبب ما أشعر به. لا أحتمل الشفقة. أنا الذي اعتاد الجميع على صلابتي وتوهجي. أنا الذي اعتدت رسم الطرق للناس، حثهم على الحياة والتغلب على أوجاعهم. هم لا يعلمون عن صراعاتي وصلواتي اليائسة، لا يعلمون كم مرة شعرت برغبة البكاء عندما أخبرني أحدهم أنه معجب بصلابتي، وكم من المرات كنت أنوي العزلة والهروب بعيدا حيث لا أغادر غرفتي ولا أواجه الناس ولا الكون. ولكني أعود مجددا وكأن لا شيء يحدث، كطير حبس في قفص ثم عاد طليقا. أشعر بأن الكون في حاجة لرفرفة جناحي، وأني يجب ألا أتوقف عن الطيران. هكذا هي الطيور، دائما ما تغريها الحياة فتبقى محلقة مهما توالت عليها الظروف. إني أصر على الحياة، أصر على مقاومتها، مرة أغلبها ومرة تغلبني، وفي الحالتين أرفع يدي انتصارا لأني ما زلت أعرف كيف أقاوم. لكنني صامت، صامت جدا، أكاد أختنق،
لا أعرف منذ متى استسلمت للصمت. أصبحت أمارسه تجاه كل موقف، حتى نسيت كيف يمكن للمرء أن يبدأ حديثا ما، وكيف يمكن أن يختمه. فبعد أن تعتاد الصمت لوقت طويل، وتعتاد التعامل مع أحزانك بمفردك، لن تعرف بعدها كيف تشاركها مع أحدهم مهما حاولت. لن يصل صوتك المنهك لمسامعهم، وحده الله يسمعك دون أن تنطق، وحده فقط حين تذهب إليه مكسور الجناحين تعود محلقة. أنا صامت دائما، لكن قلبي كثير البكاء. يبكي الناس أحيانا ليس لأنهم ضعفاء، بل لأنهم بقوا أقوياء أكثر مما يجب. تبكي الطيور ليلا فقط، الشمس لا ترى دموعها ولا الناس. وأني أخشى هذا الصمت، أخشى أن يفهم تبلدا، أخشى أن تطيل الكلمات الإقامة بداخلي فتموت. وما أكثر الكلمات التي ماتت. عظم الله ثبات صدري على جميع الكلمات المعلقة فيه على هيئة صمت طويل. رفقا بي فأنا منهك، لا تغرك عيناي وأنا أضحك بشدة. أتظن الضحوك لا يحتويه حزنا؟ رفقا بقلبي لا تغريك صلابته، فهو أشد هشاشة من ورقة خريف بائسة. جد لي العذر حين لا تراني بالوجه الذي اعتدت عليه، وإن استطعت فاحتويني، احتويني فقط. رفقا بالصامت أكثر من غيره، فمعركته مع الحياة ليست بالسهلة أبدا. بقلم الجوري الهاشمي.